لا بصراحة أنا معاه، ماشي معاه ماشي ضده. بصراحة اللاعب أنه كان خطأ في حق الاختيار ديالو، ما كانش اختيار مناسب ليه بزاف د العوامل، لأنه هو أصلا الأصل ديالو مغربي. وفين مشي كاع ما كتشوف كاع الاحتفالات ديالو في جميع اللقاءات ضروري كيكون معاه يا إما الراية ديال الأمازيغ ولا الراية ديال المغرب. وهذا كيبقى اختيار ديالو، حرية شخصية ديالو، حنا كنحترموا القرار ديالو وكنتمنوا انه يجي ينضم للمنتخب الوطني. حنا غنناقشوا القضيه ديال مولي الحدادي اللي طغات على السطح في الاونه الاخيره. انا كيبان لي وجهه نظر ديالي كوطني وكمغربي كيغير على بلادو وكيبغي بلادو، انا ضد هذه الفكره انه يرجع للنخبه الوطنيه. علاش؟ لانك تخليتي على الفريق الوطني ملي كان هو محتاج ليك، وبغض النظر انه يكون محتاج لك ولا ما يكونش محتاج لك، انت اصلا هذيك الوطن بمثابه الاب، بمثابه الام، اللي عطاتك الحنان، اللي عطاتك مثلا اسم. ربما ما تكونش مزيود انت هنا، ولكن كاين والديك تزادوا هنا، تعطاتهم اسم، تعطاتهم نسب، تعطاتهم بزاف د الحوايج. فما يمكنش. انا من وجهه النظر ديالي المتواضعه، انا ضد القرار ديال انه يرجع للنخبه الوطنيه، لانه هو تخلى على الفريق الوطني بدون تملق، بدون ديك لغه الخشب كما كيقولوا. صراحه انا وجهه النظر ديالي انه ما خصوش يرجع للفريق الوطني. انت تخليتي على الفريق الوطني ملي كنتي انت يلاه بنتي مثلا، وملي كنا حنا كنترجوا فيك انك تعطي الاضافه للفريق الوطني، والجمهور كان باغيك، وحتى في السوشيال ميديا كانوا كيغوتوا الناس بحوا باش انت ترجع للفريق الوطني. ودابا وتخليتي على الفريق الوطني في ديك الفتره، ودابا ترجع. وهاد المسؤولين اللي كيمشيو دابا ويتقاتلوا باش يحاولوا يرجعوه، انا كيبان لي زعما هاد الناس ما عرفتش، خاصهم يراجعوا الحسابات ديالهم، خاصهم يراجعوا الوطنيه ديالهم، خاصهم يراجعوا بزاف د الحوايج. صراحه هذا هو اللي نقدر نقول. لا انا مع الفكره ديال هاد الاخ هذا. انا القدوه ديالي كمغربي، القدوه ديالي هو اللاعب زياش، لانه تعرض لبزاف ضغوطات من جانب الهولنديين، وشو كيوقع له مع الهولنديين، وشو اشنو وقع له لا في الماتشات ولا من السبان ولا من القذف ديالو ولا من الشتم ديالو. رغم انه هو المواطنه فوق كل شيء، المواطنه فوق كل شيء. النداء كتسمى ملي كتطلق النداء ديال المواطنه ما كتبقى موراه حتى شي حاجه. ماشي تلعبتي فروق وتلعبتي غوت لك المنتخب الاسباني وشاركتي معاه 3 دقائق ولا 4 دقائق وحرمك وحرم المغاربه كاملين، ماشي هو، ماشي المنتخب الاسباني ولا لاعب، ولا كحرمك انت كلاعب مغربي. راه حرمنا منك ومن الموهبه ديالك المغاربه كامله. انا ضد الفكره بانك ترجع للمنتخب الوطني، وكنطلب من الجامعه، لانه كاين بزاف اللعابه محليين اللي خاصهم تعطيهم فرصه للمنتخب المغربي، ماشي غير اللاعب الاوروبي ولا اللاعب كاين لعابه محليين كيلعبوا. عندهم غيره على البلاد، عندهم غيره على القميص الوطني، بحال اللاعب ديال اختارين الهولندي اللي اختار المنتخب الهولندي. في الاولى كان اختار المنتخب الهولندي وقال الاب ديالو بان كنفضل الفكره ديال ولدي يلعب مع المنتخب، هو حر في هذا. حتى حنا راه حرار في الاختيار ديال اللعابه اللي غادي يمثلوا المغرب من الصحراء، من طنجه للقويره، التراب الوطني. عندنا غيره على هذه البلاد هذه، ما بغيتش الاخر. انا ضد هذه الفكره هذه. لا خويا نختار بلادي هي الاولى، لان بلادي عز لي كل شيء اخويا بالاله. كما قلت لك هذا الاله هي كيبقى جوج حوايج، يقدر يجي للبلاد، فهمتي، يقدر يجي للبلاد ويبقى له نفس المشكل ديال اسبانيا، يقدر يلعب جوج ماتشات 3 يقولوا لي يجي شي مدرب يقدر عاوتاني فهمتيني. المشكل اللي كاين هو ما يقدرش يدخلو في المنظومه ديالو. واش ملي كان كيلعب في السبليون، دابا ملي قنعت من السبليون دابا جا المغرب، ما خصوش باش يلعب في المغرب. عندنا الحمد لله ولاد البطوله، عندنا الدراري الحمد لله في البطوله اللي كاينين بلايصهم في البطوله، وبغيناهم يلعبوا تا هما، وبغيناهم تا هما يكونوا رياضيين الحمد لله. وكنطلب من الجامعه الدري هذا ما بقاش عنده الحق عندنا في المغرب هنا، يمشي للسبليون. الوطنيه ماشي بالكومبلي، ماشي بالكرافاطه، ماشي بالسياره، ماشي بالفيلا. الوطنيه بالدم تعطيه للشعب. احنا ولاد الوطن وساهمنا في الوطن وما استفدناش من الوطنيه ما سهلاش، ما كتباع ما كتشرى، فهمتي. الوطنيه
راه ماشي بالكوطا جديد، ولا باش دير لي كومبلي ودير لي الريحه ودير لي كرافطه وتدخل لي وتقول لي رانا وطني. الوطنيه راه ما كتباعش، الوطنيه راه ما سهلاش. لا، عندنا ولاد البطوله مهمشين. شكون اللي حاقرهم؟ حاقرين الناس اللي ما يلحقوهمش. وشكون اللي مسير الفروق؟ بحملات انتخابيه ما كاينش شي واحد اللي مهرس في الكره اللي مسير الفروق. خص اللي يبغى يسير الفرقه خص يكون ولد الكره، ولد روح رياضيه، هذاك هو اللي خصو يساهم في الكره، ماشي واحد لاباس عليه ندخلو يشد فرقه هو ما عرفش الكره ملي كتنفخ. وبصراحه بصراحه راه غيعطي قيمه مضافه، لاعب معارف بجميع المقومات ديالو عنده ما يقول. صراحه لاعب اي منتخب ولا اي فريق كيتمنى انه يكون عنده بحال منير الحدادي. ممكن يعطي البليس. هو حدادي لعب في فرقه كبيره جنب ميسي، لعبه مزيانه، يقدر يعطي البليس. بلاصه تكون ولا ما تكونش هو يقدر يدير بلاصتو باش من الجانب ديال الموهبه ديالو كلاعب، فما ما غنبخسوش هذا الحق. هو مثلا نقولوا كويري ايه، ولكن حنا كنهضروا على القرار اللي اتخذ في الاول انه اتخذ ضد البلاد، وانك انت ما لبيتيش النداء ديال الوطن كما كيقولوا. فما يمكنش اليوم انا ما يقدرش نقول لك ماشي كويري، لانه كويري ودار الاسم ديالو ولعب فروق كبار وعيطوا له فروق كبار. وبغض النظر ان اسبانيا مثلا بغاتو واش غير في المغرب ولا لانه كويري ولا انه عنده موهبه وكذا وكذا، هذه كتبقى قراءات كل واحد كيفاش كيقراها. ولكن الموهبه ديالو واللعب كلاعب واش عنده في رجلو ما عندوش في رجلو هذا ما نقروش. هو كويري عنده في رجلو، لاعب كبير، كنحترموه نختلفوا معاه، ولكن باش يرجع للفريق الوطني على وجهه النظر ديالي كواحد دوز كره وكواحد كيتفرج في الكره وكواحد كيبغي الفريق الوطني ديالو كيغير على البلاد ديالو بالسلبيات وبالايجابيات، انا ضد الفكره انه يرجع للحدادي الفريق الوطني. لا، نجيبوا لاعب محلي. المحلي غتكون عنده غيره على الوطنيه. الشيء المحلي كيلعب على الرياضه، كيلعب على الغيره، كيلعب على الوطنيه، كيلعب على الشعار، كيلعب على المغرب. هذا وطني. حنا عندنا دابا تبارك الله الدراري عف فروق احياء والله ما لقاو اللي يهزهم. والله الا عندنا هنا، والله الا عندنا دراري غاف ولاد الاحياء والله ما لقى اللي يهزهم، لحقاش باه فقير، باه ضعيف، باه ما كيوكل عامل، ما كيوكل رئيس، ما كيوكل وزير. او ما عندنا هنا في البطوله عندنا تبارك الله دراري واعرين كيمثلونا الحمد لله، كيمثلونا الفروق، كيمثلونا فروق افريقيه. عندنا الحمد لله دراري واعرين، هما في الوداد، هما في الرشا، هما في حسنيه اكادير. الرساله كنطلب من المسؤولين يعطوا قيمه للمحليين ويعطوا قيمه للوطنيين. الناس اللي عطات للدوله يعطوها، يتفكروا فيها، يشوفوها، يسولوا فيها ويتفكروا في اللعابه المحليين. احنا عندنا شباب محلي ولكن ضايعين، لا من يسول فيهم. وكنطلب من رئيس الجامعه، هذا نداء من عندي انا ومن عند ولاد الصخيرات كاملين ومن عند المغاربه، يراقبوا اللعابه المحليين. راحنا غدا غادي نبغيهم، راه والديهم وطنيين، راه والديهم هزوا السلاح حروا البلاد، راه جدودهم مشاو للمسيره الخضراء، راه جدودهم في اي حاجه في الوطنيه. ما كنلقاوش شي واحد بورزوازي في الوطنيه. راه اللي بورزوازيه عندنا والله ما عندهم غير على الوطنيه، عندهم غير على ولادهم. والسلام عليكم. ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنساوش ديروا جيم.